بين الواقع والخيال. تتحدث القصة عن 4 أصدقاء يعملون في شركة للتصوير الفوتوغرافي، وفي أحد الأيام جمعت الشركة الأصدقاء ال4 في اجتماع، وكانت تلك المرة الأولى التي تجمع الشركة الأصدقاء في نفس الاجتماع. أخبرتهم أن عليهم الذهاب إلى جزيرة، وعليهم التقاط بعض الصور لإحدى المتاحف. وصل الأصدقاء ال4 إلى تلك الجزيرة، وكانت الشمس ساطعة والعصافير تغرد. أعجب الأصدقاء بتلك الجزيرة، توجهوا إلى أحد الفنادق، وعندما حان وقت ذهابهم إلى ذلك المتحف الذي أخبرتهم الشركة به، ذهبوا والتقطوا الصور، وكان كل شيء على ما يرام. إلى أن جاء وقت رحيلهم عن المتحف، تغير حال الجو من صفائه إلى غيوم وأمطار ورياح شديدة. عندما أراد الأصدقاء الرجوع إلى الفندق، ضلوا طريقهم، وصادفهم في طريقهم منزل ضخم يشبه القلعة. طرقوا الباب في المرة الأولى، ولكن بلا جدوى، وعادوا الكرة مرارا وتكرارا، لكن لا يوجد رد. فقرروا الرحيل، ولكن لبرهة فتح باب تلك القلعة، وكان خلف الباب رجل كبير الحجم. قال أحدهم: نريد أن نبيت عندكم اليوم، فالمطر غزير ولقد ضللنا طريقنا. قال لهم الرجل الذي يدعى سام: تفضلوا، ولكنهم لا يعرفون ماذا ينتظرهم في الداخل. وعندما دخلوا إلى ذلك المنزل، تفاجؤوا من الأصوات المرعبة القادمة من إحدى الغرف، والأكثر من ذلك النجم السداسي المنحوتة في سقف المنزل، وفي وسط النجمة ثريا كبيرة جدا، ولكن لا يوجد بها لمبات، بل يوجد 6 شموع. ذهب ذلك الرجل كبير الحجم المدعو سام إلى أحد الغرف، فأحضر 4 أكواب من الشاي. قال لهم: تفضلوا شاي لتدفئة أنفسكم. وكان في داخل ذلك الشاي شيء غريب جعلهم يناموا نوما عميقا. وعندما استيقظوا، وجد كل واحد منهم نفسه في غرفة مكتف اليدين والرجلين، لا يستطيع الحراك. دخل والد العملاق رجل الضخم سام إلى غرف أحدهم، ولكنه كان ذكي، فلقد تمثل أنه لا يزال نائما، وغادر تلك الغرف، وفي يده منشار كهربائي كبير، متجها إلى غرفة أخرى كانت فيها فتاة اسمها ديانا. كانت فاتنة الجمال، ولكنه لم يبالي، وأخذ المنشار ومرره على ديانا. حاول أحدهم الهرب، ومن حسن حظه نجح في الخروج من تلك الغرفة، ولقد أتيحت له الفرصة للهروب من المنزل، لكن وفاءه لأصدقائه منعه، فذهب مسرعا للبحث عنهم. فدخل إلى الغرفة التي كانت توجد فيها ديانا، ولكنه وجدها مقسومة إلى نصفين، ثم بدأ يبكي عليها، وقال إن كل شيء
سوف يكون على خير. ذهب إلى غرفة الفتى الذي مثل أنه لا يزال نائما، فوجده سليم لم يمسه أي أذى، وفك قيوده وقال: هيا، لم يتبقى لنا الوقت، علينا أن ننقذ جاك. وقال له: وديانا أيضا. فرد عليه وقال: ديانا قد قتلت يا عزيزي، ولكن لا يزال هناك أمل للهروب من هذا المنزل اللعين. ذهب فرانك المنقذ وصديقه لكي ينقذوا صديقهم جاك، ولكن وهم في الطريق تعرض سام طريقهم وحاول أن يقتلهم، ولكن ساعدهم الحظ، فلقد قدم جاك في النهاية وضرب سام على رأسه بعصا كانت ملقاة على الأرض. وأخيرا استطاعوا الهروب من المنزل بعد معاناة شديدة. وفي الحقيقة أن ذلك المنزل كان يسكنه عائلة تتكون من 5 أشخاص: الأب والأم والابن، وكان اسمه سام، والابنة واسمها جورجينا، والابن الأصغر عفريد، والخادمة. ولكن جاءت في أحد الأيام عصابة وقتلوهم جميعا، فسكنت تلك الأرواح الشريرة المنزل.